Nice man. أي تلفون عم تستعمل؟ فرجيني قد إيه عندك refunds. بعدين له وحدة. ايوه. يلا راح تروح اونلاين. بس انت اكيد غلطان، مكتوب عليه غلطان. يعني اجت القطة وجابت لنا 5 ثواني. طيب يدوروا. بحب الهدان شوي. شو هو؟ ايه شو رد، رح تروح عنا والله. لكن بعدين أنا على ال keyboard و mouse. في ناس تقدر هيك. إيدك مساعدة. شفت؟ اوف ردت قالت. شفت قد ايش صار على keyboard mouse؟ امتين راح تروح اونلاين؟ بعد 15 minutes باي يعني. شو عندك؟ لا، 15 minutes. وإذا بدي victory بدي أعطيك starting with star 1. ايه من وين بدك تجيبي V-Bucks ها؟ يعني ما تخاف حجيب حاسس بيك آن ممنوع هيدي ال season. أو ذيك ورا. شو okay شو يعني رح تعمل gift يا وين؟ شو عم بقلك رح تعمل gift ولا لا؟ إذا إيه بلعب سودا، إذا لا شو ايه والله يعني تعملي gift هون؟ إذا بتعملي gift هون ولا إذا لا ولا. أول شي victory بعمل gift هن. طيب keyboard mouse ولا controller؟ مثل ما بدك، صالة عادي ولا arena؟ بس وحدة وحدة. طيب صالة عادي ولا arena؟ سودا. طيب شو هيدا؟ شو هيدا؟ شو يعني؟ شو يعني؟ إيدي إيدي شو شو عندك؟ 80 بينك. ما بحس إني مش رح ألعب المحل عشان كان بعد الناس كانت ليك بتقول الأديت صارت لي البوبو منيحة كده. ما بعرف شو يعني معصب. معصب، بتعرفي معصب؟ بتعرفي كيف ما قول والله ما بتعرفي. بعدين بس انت بتضلك تسوقيها، كيف حدا ما بتعرف يسوق؟ طيب طب شو فيه؟ حتى بالعربي ورجع حتى تركي. okay كلامنا بعدين. هذه اذا جبت فيكتوريا شو بدك اول؟ اذا بتيجي او بتعرف ستار وين قبل عشان بدك كتير منيحة وبترجع تطلع سايرن او سباركلينج او سكنتين يعني بنلاقيها. شفت قدامنا damage. كمان كان gray tag مش green، ابو gray. شرب. يلا بعد مرة، خليني بعد مرة إذا يجيبون آخر مرة بس دق واحد بعد، عن جد آخر دق. فينا أعمل بعد واحد بس. ممكن هيك. نشوف فين بعد دق واحد ولا لا. شوف فين ولا لا. أنا حمودي. لك شو كيف عبلك فين فين أعملها؟ شو تعمل؟ عم بسألك فيني ألعب أعداء واحد. آخر مرة لجرب جيب وين. كيف عملت refund؟ كم مرة صرت لك هاي الشغلة؟ بس تشتري شي بيعطوك 5 دقايق لتعمل refund، يعني خليني أفرجيك. يعني خلينا نجيب طيب ما فينا نعمل كده خلاص عشان كل شي ب500 في بوكس. يعني ليك هلا إذا بشتري هيدا هون هون مطرح ما في قبل هاي بتقلي إنه فينا نعمل refund، بس عندي بس 5 دقايق. إذا بروح يعني بحط هيدا لا ما عادش فينا نعمل refund. نشوف فين ألعب أعداء ولا لا. طب ليك شو إذا بدك عمل live انت وحدا من رفقاتك، ولا حدا هلا رح يعمل live معي إلا إذا أنت بتعملها. يعني. يعني احنا كده عم بيلعبوا مع بعض هو فما فينا هو اصلا من بعتقد الاحد يعني شي 4 ايام هيدا شايفه اللي انت بتكرهه خسرته 5-1. أنا 5 هو 1 خسرته ب build battles خسرته. جينا نلعب box fights، أول دق قتلته صار بس أعمل إيه؟ شو أكيد لا، هلا أنا ممنوع، أكيد لا ممنوع أعملكم فيهم أنت. لك يلا روح عن رح تعمل destroy. طيب يعني طيب يلا مين بتعمل فيون؟ يعني عندك حدا من رفقاتك اونلاين؟ مش هلا بعد 10 minutes. طبعا ما قبل شوي كانت 15 minutes، so من 20 دقيقة قلت لي 15، هلا صارت 10. Left foot slide, left foot up, right foot slide. Stick a right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide. Basically, I'm saying either way, we bout to slide. Hey, can't let this one slide. Hey. Basically, I'm saying either way, we bout to slide. Hey. عشان حدا فات على الحمام. لك رح اشتري V-Bucks، يمكن طفي ال stream عشان بدي اشتري V-Bucks. هذه بدك تجيب 2FA، لك ما بتخليني، ما بتخليني اعمل sign in على account ي. او لا. شو بدي؟ لك بدي بس ما فيني عن ما بتخليني اعمل sign in. Happy games. بعدين عم شو في شغلة اسمها 3 FA، اسمها 2 FA. توفي بدك، عم بقلك ايه بدي بس ما فينا نعمل sign in. لك شو صار؟ طيب ليك حمودي، عشان انت خايفين منه على controller. ايه فيك عشان انت خايفين منه على controller فيك تعمله 1 1 على keyboard و mouse. فليك روح account management، account friendly، حط password، change password، رجع جريش رجع جريش جرب مش جريش 2 FA. لك ما خلص ال password، هي بس ما بتخليني اعمل sign in، ما خلص ال password، بس بتقلي مشي credentials you're using is invalid. شو يلا فيك تعمل انا keyboard mouse عشان خايفين منها controller. انا بحط Epic Games اول شي ما بتزبط، برجع بحط PlayStation كمان ما بتزبط. عملت Epic Games ما زبطت، جيت عملت PlayStation ما جبتت. وايه شو اذا بخسرك على keyboard mouse بتعملي gift؟ شو اصلا ليك اذا بعرف اني راح تخسرني، بتعرف اني راح خسرك، عم بقولك انا على keyboard و mouse. اول شي بتبرر بيرجع لك طيب يلا روح اونلاين. يلا.